في هاد لا فيديو غادي نكون كنقاد كالكولاتريس بحال شكل الكالكولاتريس اللي كاينة في بيطون اللي كاينة في الويندوز بحال هادي. مي با كومبليكي بحال هاكا، تكون عادية، هي كالكولاتريس لي عادية فيها هاد لي توش، فيها ان سوغ اكس، اكس او كاري، راسين كاري، و وغادي نقادوها بتشيكين تاع ببيطون بالضبط. تشيكين تاع أول حاجة هي امبورطيو تشيكين تاع امبورت. ما غاديش ما غاديش نخدمو بشي بروجي كيما كان، غتكريي دوسي جديد. ديجا راك عارفين هادشي في بايت شارم. و هنايا غنخدمو المهم تشيكين اللي عندنا في البيسي، يعني بلا ما تيليشارجيو شي حاجة. دابا غادي نقادو واحد لاكلاس هي اللي فاش غادي يكونو لي كومبوزون ديال الكالكولاتريس. أول حاجة غادي نديرو في هاد الكونستركتور هاد، في هاد الفانكشن ديال init، هي غادي نقادو المين ويندو ديال الكالكولاتريس ديالنا. وهنايا غادي نديرو السايز ديال هاد لافونيتر اللي بغينا حنايا. نديرو السايز هنا في الأول، كرييت لافونيتر ديال البروغرام، يعني ديال الكالكولاتريس. هنايا غادي ندير السايز ديالها، يعني هاد الويندو هادي شحال غادي يكون فيها. ندخل دوت جيومتري وغادي ندخل السايز ديالها، يعني المهم ندير فيها هنايا 375. ندير كوتيشن هنا 375 اكس 667. هذا هو السايز اللي وهنايا غادي ندير واحد الميثود باش هاد لافونيتر هادي نقدر نبدل ليها لا طاي ديالها، يعني تكون ريسايزابل. غادي نعطي هاد الويندو هادي ولا هاد لافونيتر نعطيها واحد السمية. من بعد ما سالينا هاد الاستيتيك غادي نديرو واحد الفانكشن اللي سميتها run، اللي هي باش غادي ديماري لينا الكالكولاتريس. هنايا علاش درت هادي،
درتها هي باش كتافيشي لا فونيتر، دونك ملي اكزيكوتي بروغرام غتجينيراليا لا فونيتر ديالي. ولكن انا مازال ما عيطتش على فونكسيون، مازال ما كريت اوبجي، نكري واحد الاوبجي هكا. كنبعتها مورا اوبجي وان. لا كالكولاتريس ديالي ها هو التايتل هنا كالكوليتر، واخا هنايا نديرو كالكوليتر، نديرو كالكولاتريس نيت. كالكولاتريس جو ديمار. غادي يكونو دي بارتي، ما غاديش نجمع الفيديو كامل، ما نجمعش لي زيتاب كاملين، غادي ندير دي بارتي باش ما يجيش الفيديو طويل. راك عارفين كونيكسيون في المغرب كي دايرة.